أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أول كل شيء ومليكا، يا رب كل شيء وصانعا، يا باري كل شيء وخالقا، يا قابض كل شيء وباسدا، يا مبدي كل شيء ومعيدا، يا منشئ كل شيء ومقدرا، يا مكون كل شيء ومحولا، يا محيي كل شيء ومميت، يا خالق كل شيء وبارثا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب.